انا مربي فراخ من كل الانواع وبلا قفز، كنعطيهم ياكلوا في الصباح كيجيو كيبقاو معايا وبالليل كيروحوا في الطبيعه. خصصنا مواضيع وتكلمنا فيها على الطيور، على الفراخ، وشفنا بعض الانواع ديال الفراخ وكيفاش نشريهم، وبعض الامور خاصنا نحترموها. غنكملوا دائما مع الاحترام مع العالم ديال الفراخ، ولكن هذه المره غنتكلموا على فين كيعيش، ماشي العش ولكن القفز. اختارينا هذا الموضوع هذا لان كنسمعوا ناس كثار كيجيو عند السيد اللي كيبيع الفراخ وكيقولوا ليه تفاهمنا على الثمن ديال الفرخ واعطيني شي قفز كيف ما كان. هذا خطا. حنا في البرنامج ما غنقولوش خصنا نشريو هذا القفز هذا بالذات او لا هذا، لا، هذا راه خطا بالنسبه لينا حنايا. يعني القفز شحال ما كان كبير شحال ما مزيان الفرخ، غير هو خصني نسول وندير في البال ديالي انني غادي نشري فرخ وغنشري قفز. يعني الا كنت غنشري فرخ واحد خاصني قفز فين الفرخ غادي يكون مرتاح، ولا كنت غادي نشري جوج لان كاين انواع ديال الفراخ خاصهم ولا بدا يعيشوا بجوج غنشري قفز كبر منه. نشوفوا دابا القفز هو شريته عندي في الدار بعض الامور خاصني ولا بدا نحظي معاها. مثلا ندير في البال ديالي انني غادي نشري الفرخ اللي كيعجبني، ولكن واجب عليا نشري القفز اللي كيعجب الفرخ، يعني خاصو يكون مرتاح فيه. والقفز شحال ما كان كبير شحال ما مزيان، واخا الثمن ديالو كيكون شويه غالي، غير هو خاصني نفكر حاجه مهمه. الا كنت غنجي نشري الفرخ نسول واش كيعيش بوحدو او لا خصو ولا بدا يكونوا جوج. اذا الا كان ولا بدا نشري جوج خاصني نشري قفز اللي غادي يوالمهم، هكذا غيعيشوا هما مرتاحين وحتى انا. القفز جبتو للدار، فين غندير القفز؟ كاين بعض الامور خاصني نحترمها. كاين البرد عندي في هذه الجهه في الدار، اذا القفز ما خاصنيش نديرو تما كاين الكوروندير، الباب والشرجم مقابلين، اذا الريح كيمشي ويجي. القفز غيضر الفرخ يمرض. البرد هنايا، الصهد هنايا، ما فهمتش. حدا الكوزينه، والكوزينه ملي كنطيب كتطلع درجه الحراره، اذا القفز والفرخ نبعدوا من هذه الجهه. حاجه مهمه ما نساوهاش، كل نهار خاصنا نخرجوا الطير الفرخ يعني بالقفز ديالو ونخليوه في الشمس لواحد المده محدوده، لان الا خليناه طول النهار راه غضروا الشمس. نتكلموا على حاجه مهمه، النظافه ديال القفز، لان الا خليناه ما نظفناش غتكون الميكروبات وغضر بالطير. اذا ولا بدا نعزلوا الفرخ وناخذوا القفز ونديروه في الماء وجافيل، نرقدوه بواحد المده ديال ساعه ومن بعد نضفوه ونشفوه عاد نديروا فيه الفرخ، لان لا بقات الريحه ديال الجافيل مثلا غضر به. واخر حاجه بغينا نقولوها، كاينين الناس اللي كيبغيو يديكوريو يزينوا هذاك القفز وكيصبغوه. هنا يقدروا يطيحوا بواحد المشكل، يعني خاصهم يخليو الصباغه تنشف عاد يدخلوا لها الفرخ، والا راه غيضر بالريحه ديال الصباغه. غير هو من الاحسن ان الفرخ جاي من الطبيعه نخلوه يشوف الطبيعه بلا ما نكثروا عليه الالوان، وهذا الشيء كله لا قلنا راه غير باش تهلك بلا ما تهلك.